بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مشاهدي الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعيد باللقاء بكم مرة أخرى في رحاب الجمال. نواصل الحديث عن جمال الهيئة، ونصل هذه المرة إلى في المرة الفائتة تكلمنا على أشياء يجب على الإنسان أن يتحلى بها وأن يحرص عليها. هذه المرة غنتكلموا على أشياء يجب على الإنسان أن يخفيها وأن يعالجها إن اقتضى الأمر. هي من الفطرة وطبيعية في الإنسان، ولكن أدب الرسول صلى الله عليه وسلم وجمال الرسول صلى الله عليه وسلم علمنا أن هذه الأشياء يجب أن تخفى ويجب أن لا تظهر. أول هذه الأشياء هي العطاس. والغريب والجميل في الأمر هو أن كورونا علمتنا كيفاش نعطسوا باش ما نأذيوش الآخرين. وهذه الأشياء اللي تعلمنا من خلال كورونا هو أننا يجب أن نضع مشوار أو نديروا الكم ديالنا أو كذا. رسول الله صلى الله عليه وسلم كان من هديه هذه الأشياء. كان إذا عطس أخفى عطسه بيده أو بكمه، وكان يخفض من صوته. وهذا يدخل في عموم قول الله عز وجل: واغضض من صوتك. لأن هذه الأشياء طبعا هي فطرية في الإنسان وما يمكنش الإنسان يمنعها، ولكن يجب عليه أن يخفضها أو يخفيها ما أمكن، لأنها من الأشياء التي تشوه جمال الإنسان. لأن الإنسان يعطس أمام الناس يعني بصوت قوي وأطلق ما يخرج من العطس، فهذا من الأشياء التي تخل بجمال الإنسان. وبالتالي فحرصا على أن يبقى الإنسان في هيئته الجميلة يجب عليه أن يخفي عطاسه بالطريقة اللي قلنا وبالطريقة اللي تعلمناها من خلال هذا الوباء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفعه عنا. أمر آخر كذلك هو يجب على الإنسان أن يخفيه، وقد علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نخفيه. هو الجشاء. شنو هو الجشاء؟ هو التقريعة. كتلقى الناس، وهذه الأمور هذه كتوقع داخل الأسرة، لأن في الأسرة هي فين كيوقع هذا الشيء بزاف. ربما خارج الأسرة ما كان كيكون هذا الشيء قليل، كنحرصوا ما أمكن أننا ما نبينوش، ولكن داخل الأسرة يجب أن نحرص على أن نخفي هذه الأشياء. إذا قلنا التقريعة، رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في مجلس وجا شي رجل ويعني دار واحد التقريعة كبيرة، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: كف عنا جشاءك. يعني ذاك التقريعة ديالك حاول تخفيها، لا تبديها، لأنها من الأمور التي تشوه جمال هيئة الإنسان. يحرص الإنسان على أن هذه الأشياء اللي غنتكلموا عليها في هذه الحلقة، تكلمنا على الجشاء وتكلمنا على العطاس، ونتكلموا على واحد الأمر كذلك مهم جدا، وهذا الأمر هذا خصوصا بين الأزواج خطير جدا، يصل إلى درجة طلب الطلاق في كثير من الحالات، وهو الشخير. الشخير طبعا هو من الأشياء اللي لا يملك الإنسان فيها يدا، يعني أنها كتكون فطرة الإنسان أو الإنسان تكون عنده مرض، ولكن يجب على الإنسان إذا كان عنده الشخير درجة الإزعاج، لأن كنتكلموا على السكينة وعلى المحبة وعلى المودة. هذه الأشياء تخدش في هذه السكينة. الإنسان تيكون ناعس حداك الليل كله هو يشخر، فإن ذاك الإنسان الآخر ما غاديش ينعس. وبالتالي فمن الهدي النبوي اللي شفنا مع العطاس والجشاء اللي هما غير حركات كتدوز في ثواني معدودة، فما بالكم بالشخير اللي يقدر يستمر الليل كاملا. وبالتالي فمعالجة الشخير من باب أولى أن يحرص الإنسان اللي عنده هذا المرض على أن يعالجه، أولا رفقا بنفسه، لأنه يؤذي نفسه وقد يحصل له ضرر بهذا الشخير، لأن الهواء ما تبدوش بالشكل الطبيعي. وثانيا لأنه يؤذي الناس اللي معه، خصوصا أفراد أسرته، خصوصا الزوج مع الزوجة والزوجة مع الزوج. يجب أن يكون هناك حرص على أن يعالج هذا الشخير لما له من أضرار ذاتية وأضرار اجتماعية كذلك على الآخرين. صلى الله سبحانه وتعالى أن يجمل هيئاتنا بتجنب هذه الأشياء التي يجب أن نخفيها والأشياء التي يجب أن نعالجها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.